السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم في خمسة محلات original chez اخينا. رانا في المحل تاع القبة. اليوم قاودي حاجة خفيفه، اسمها اللي تدخل سلعه ان شاء الله بغوص. عندي الله عندنا خوتي، عندنا هاد السلعة في الايلاس، السلعة ديال في القبة خوتي، premier modèle خوتي. خوتي السلعة اليوم حاجة خفيفه، اسمها اللي نبداو نقصحو السلعة من ال S. وش les tailles خويا امين؟ وش les tailles؟ نعم، XS S، من XS حتى ال XS. من ال XS XS هو في الايلاس خوتي، في ال original. السلعة ديال حمله تاع بوزريعه، تاع القبة خوتي. هايداك premier modèle، هايداك quantité خوتي كاينه بزياده، الله يبارك. انا في القبة خوتي، القبة وين la Profac. هاذي خوتي في الايلاس، هاذي خوتي السلعة اللوزي. هاد الفا ثاني، هاد الفا في quantité، هاد الفا في quantité. هذا عندنا من quantité ما شاء الله في الايلاس. ابو سيتو عندي وليدي، ابو سيتو عندي خويا مصطفى. هاوليك ايلاس اكس جيم مصطفى، poche من هنايا. قماش تاعو خوتي ولا ارواح، قماش زبادي. هادي في الاصلي خوتي، هادي حاولي. هاتشو نكمل هنايا رستم. رستم حكمني من فوق هنا، وحكمني حتى تحت من هنا، هبط ما حكمني والله، حكمني الطاشه التحتانيه هذيك. لا شي يجي، شنو شي يجي، لا شتو شي يجي هنايا عالمي عالمي بزاف شباب. هذا عندنا منو quantité خوتي، تسمى خرجنا la série باقي عندنا. هاوليك سلعه خوتي، ماركة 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 ماركة. هاي خو في القبة خوتي، سلعه راهي à gogo. ها هاي وسمعنا هذه خوتي، عندي الف باش عندنا ثاني هاد ال sweat خوتي. هاي هذا خوتي، هذا يجي وحده، هذا يجي وحده، يجي وحده. هذا خوتي اش كاين داخل هذا خوتي؟ هذا خوتي يجي وحده. هاولي خوتي، هاولي خوتي عندنا تريكو هذا. هاولي شو رستم، هاولي تريكو هذا خوتي من S من S XL. sweat خوتي ايلاس قوة، تريكو وحده خوتي. هاولي من S XL، تحب تماريلو السروال تاعو في الكحل، هاولي يخرج مع عالمي. تحب تماريو في ال vert، تماريلو في ال vert. تحب تخبط له ثاني sacoche ايلاس bonnet ايلاس. هاولي خوتي، ها هاولي كملت شنو رستم. لا ال bonnet في الايلاس عالمي، تخرج la gamme تاع ايلاس، حتى sacoche ايلاس. عندنا les modèles هذيك، حتى sacoche في الايلاس. شوفي فيها اللوغو هذيك، هذه sacoche في الايلاس، هاي عالمية خوتي. sweat هذا خوتي كونغورو، تجي poche kangourou هنايا، هذه دقيقة خوتي بلا fermeture. sweat خوتي، sweat واعر خو، sweat واعر خوتنا. مرحبا بكم في خمسة محلات original chez اخينا. رانا في المحل تاع القبة، نحبكم كاع في الله. ورينا برك les pantalons تاع تريني كاش كاين، نحبكم كاع في الله خوتي. مرحبا بكم في خمسة محلات طيبون، نموت عليكم خوتي رجاله. السلام عليكم صاحبي.